رجعنا لكم مقطع جديد. اليوم مقطع مثل ما شفنا شباب، جاي سيرفر سكاي وورز في سيرفر جديد. اليوم مثل ما شفنا شباب، هذا اسم السيرفر QQQ. طبعا هذا السيرفر صراحة شباب جدا خرافي. هاي حاليا مثل ما تشوفون تحت الصيانة، مثل ما قلت حاليا احنا ما يخليني العب فيه. هنا عندنا survival games، هنا عندنا survival games، هنا عندنا سكاي وورز. احنا اليوم سكاي وورز لكم شباب، لان ما نزلت لكم سكاي وورز هواي، ما نزلت تقريبا ولا اي game سكاي وورز، بس واحد يوم سوى تجربة ما حتى قدرت اني ادرعم بسبب ال lag، ولعبت 14 الحلقة الماضية وقدر بي غدرة مو طبيعية. okay يا شباب، لازم ان نفوت هاي المرة، لازم. وهذا الباركور يا شباب اسهل باركور لعبته في العالم، جدا سهل، مو نفس الباركور مال سيرفرنا ذاك القديم، السيرفر القديم جدا خايس. وعندي خبر سعيد، دخلت سيرفر UHC. الصراحة شباب اذا عرفت الحل انه اول ما تمشي وجهك لازم تسوي تسجيل مال registers، وهذا يعني انتم تعرفون. هاي سكاي وورز تخبل يا شباب ترى. شوفوا الاشياء، شوفوا الاشياء يا شباب، لا تقتل، تصير خرافية. هذا ال chest الاول ما عندنا حظ بيه، ما بيه ولا شي حلو. حتى هذا chest، هذا ما الموارد، هاي مو مر دائما يطلع لي ما في موارد. في عنده منطقة، انا راح اخلصها من اولها درهم، راح درهم هاي بصوتي احسن لي. بس هذا، بس هذا، بس هذا، بس wood iron، لا مو سير. والحلو هذا سيرفر يا شباب انه ما قد يتشات، يعني مو كل اللي جاتنا في سيرفرنا القديم. اوبا اوبا، هذا full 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 iron، full iron. لا يا شباب دفوني، مو مشكلة، عادي نطلع. ال game الاول مثل ما شباب خسرنا بيه، بس ال game الثاني ان شاء الله، ان شاء الله نفوز. تسجيل نقدر نفوز يا شباب. مثل ما شوفوا صار عندنا ثلاث سيرفرات، هذا سيرفر UHC، ان شاء الله يعجبكم. شوفوا مثل ما شوفوا يا شباب اشتغل، بس ما اقدر انزل لكم UHC هسه، تقريبا بالمستقبل هيك. وحتى حرب البيض يا شباب تحت الصيانة، انا قلت لكم يعني تحت الصيانة. طبعا يعني مثل ما تشوفون يعني تجلسون بيه او يحثونه، يعني بعد كم يوم ويصير زين. خلينا ندوس عليه ونشوف ايش قد يوم، ما ادري كم يوم قد هذا. اقول okay وانا مثل ما شفنا يا شباب، صدق نصدق لكم انه اكو TNT run، هاي TNT run، صراحة مسابقة خرافية. طبعا اذا شايفين فاصوليا، احد اليوتيوبر العرب بيلعب لكم TNT run يعني بشكل كبير. طبعا هم راح ننزلها لكم، الصراحة كلش عجبتني TNT run. طبعا اللي ما يعرف فكرة المسابقة انه تعبر الباركور، يعني TNT تعبر الباركور، بعدين ننزلها لكم. وحتى هذا survival بيها elytra، يعني مو هيك يعني. طبعا شوية مريض فصوتي شوية، يعني نلعب سكاي وورز. دخلنا game سكاي وورز، بقى بس لاعبين. okay يلا لاعبين. okay بدا ال game، بدا ال game يا شباب، ان شاء الله نفوز. game لو طبعا يقول شلون مثل هذا ستيف ما ادري شنو حمسني بالموضوع، ما خلاني اروح اقاتله، اريد اروح ادرعم عليه واشوف شط يطفرني، بس استخدم البوم نفس هذا. حتى انا ورا يا شباب ويفوز حلو بهذا السبب. نسوي لكم خلونا فوق ال10 diamond، وجماعتي يشوفون الصراحة شيء جدا خرافي. هذا اكثر شيء عجبني، اكثر شيء عجبني بهذا السيرفر. درعم عليهم. ايه شوف هالاشياء يا شباب، شوف الاشياء هاي مو موجودة بسيرفر القديم خايس. okay axe حلو، حلو ال axe يا شباب، ضعيف ما يفيد بس حلو. أنا أحب ال axe بس هو ضعيف المشكلة يا شباب. طبعا بالجواب الكمبيوتر يقولون إنه جدا قوي حسب ما يعني سمعت. إيه بوسم يا شباب، شوف حسب راح يعطينا دقيقة أول واحد ترى. لو غلطوا يا شباب، غلطوا على اللي شفتوه هسه، هذا مو أنا، غلطوا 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 غلطوا، لا تحجون على هذا، هذا مو أنا، مو أنا. okay ما يهمني. اراويكم سيرفر جورج، انه نطلع منه. لا، خلي بعدين بنهاية المقطع اراويكم اياه. طبعا حتى اللي يعرفه يلعب وياي. okay يا شباب، لازم هالمرة نفوز. بعد القائمة لازم نلعب. كذا اكره هاي السيرفر. هاي بوابات End، مدري شنو، SkyWars. okay، سيرفر حلو. اول ما طبت نهاية الوقت. هذا باكر انا خاتمة، يعني الصراحة جدا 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 اسهل باركور بالعالم. هاي تعرفون بالباركور فنان. بس يكون هذا يوخر عني، يوخر عني، ما علينا. مو زي block وحدين البلوكات. ليش من يا شباب صاير noob؟ هذا مو مشكلة، وانا محترف اصلا من البداية. okay، هاي فكرة اتوقع اي هذا ال map صح يا شباب؟ هذا ال map من الواحد ما فزت فيه قمت احبه، ما فزت فيه يا شباب. يا شباب اكو هاكر بال game، بس ما علينا. ولو اكو هاكر شكلي ميت ميت. نخلي اسم بدن ثاني، نلبس chest plate. ان شاء الله يطلع هذا الصندوق بأشياء خرافية. اي هاي اشياء خرافية شوية شوية. okay، لازم اوه درجة لو ما في جنة، بس يعني حتى نقدر نفوز. يكون ما حد عنده bow. نحلل هاي حتى يطلع عندنا. ما صار تحلل، لا شوف انا ذاك الصوت تحلل. حلو، يلا يلا اركض قبل. اوه، وصلت يا شباب، وصلت. هلا، تريد تروح للنص؟ يا يخليك، يا يخليك، بس قل لي اكو واحد اسمه علاوي، شلون نخليه يموت؟ ها شنو هاي؟ ليش؟ قتلت انا من يا شباب، انا همي قتلت واحد، قتل الثاني. okay، صراحة لاعبين يا شباب، هاي بهذا السيرفر لاعبين مرة وايد، لاعبين ويعرفون كل، يعني محترفين يا شباب. okay، SkyWars، صراحة SkyWars احلى شيء عجبني بهذا السيرفر، من جد خرافي صح يا شباب. هذا السيرفر راح اكتب لكم بالوصف، اللي يريده ياخذ من الوصف، يجي من الوصف ويدخل بالسيرفر هذا. صراحة يا شباب سيرفر جدا جدا خرافي، وبس مسابقاته قليلة. يا شباب ويانا رضاوي سبارتي جانا، كيف حالك يا رضاوي؟ هلا رضاوي. رضاوي طبعا هم دخلت ال IP مال السيرفر، بس هذا ايه احلى map، احلى map، احلى map يا شباب، احلى map، احلى map. اول ما دخلت السيرفر، اول map لعبته، وقت ال map حبيته يعني صراحة يا شباب خرافي. شوف الموارد اللي بيه، شوف. والله ذاك يا خلاف بادا. بردان؟ لا لا، ما بردان. okay، ماكو شيء، مو ذنيك الاشياء. لعبت يا سيف ال IP. لا، لعبة سيرفر هذا QQQ، تعرفه؟ هذا دخلتك ال IP مالتي. اي QQQ. okay، لا لا، مسابقة. مسابقة SkyWars. ليش تريد تجيني؟ إيه. تنضم ويانا للمقطع؟ إيه. الله الله عليك، الله الله الله. ترى ما يبصر. علاوي قلت لي يا همين. ايش؟ ما يدري، ما يدري. احضر. همين نمت على اللبس. الله، هذا شوف iron. لا لا لا، lava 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 lava، موت، احترق. ايه، موت موت موت. لا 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 لا، موت موت، تعال موت. انا وياك نفس الشيء، بس دروع اقوى من دروعي. انا قتلته. حلو، شوف iron. تعال، وين وين؟ لا تبقى، لا تبقى، لا تبقى. موت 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 موت. قتلت يا شباب. ثلث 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 ثلث. يا شباب على آخر وقفة. شو شفتوني؟ والله دقيقة، نار نار نار، شرار يا شباب. شنو؟ دعس دعس. هاي شنو؟ قتلتهم اثنين. سيف diamond. هاي فيلم بال game صراحة يا شباب بال game. لا، مو gamey، وال purple مو gamey. لا، هذا مو purple. حلو، مو gamey. هاي اصلي واو. ابو ابو ابو، نسيت ايش في. انا اليوم انا شوية منو بس ارد ليك. ماكو okay، شكله ماكو okay. موت، hacker، hacker، كله شفت. لا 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 لا. بلا. لا يا بلا. شباب، لا يا شباب، hacker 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 hacker. اوه، قاعد يجيب لي، قاعد يطلع علي. كان مستحيل افوز. اقدر اعمل هذا ولو مستحيل افوز. موت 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 موت. شوف انت هذا شلون استغفر. والله هكر يا شباب، hacker، hack hack. فيا شباب، هنا وصلنا لنهاية المقطع. لا لا لا. ولو مقطع قصير، بس يعني ان شاء الله اللي عجبكم. طبعا الوقت راح نسوي رضا سبارتا يعني UFC. طبعا ما نقدر، صراحة جدا طويل. فشكرا للمشاهدة، لا تنسى like والاشتراك والسارة وال share. شكرا لكم. شوف ال hack، شوف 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 ابو السيفين، شوف كيف، شوف كيف. ها شوفوا شوفوا انت يمين fly، شوف ال fly، عنده fly. فلا تنسى like والاشتراك وال share، وشكرا على دعمكم المستمر. فلا تنسى ال like، ومع السلامة.